اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تزيا فلوق. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. انا عارفه بزاف الناس غيهاجموني على هاد story، ولكن المهم والله تندير. ناري، دخلت لل social media تحد ما ناعس البارح. اليوم عاشوره ياكم، تحد ما ناعس. ها اللي كيقول لك عندي الشقيقه، راسي غير طرطق، ها اللي نعس مع 7 الصباح، ها اللي نعس مع 4 الصباح، ها اللي كيقول لهم ما قدرتش نعس، بقيت كنتف راسي بكثرة الشقيقة وراسي ضارني، ها اللي كذا، ها اللي كيقول لك اللي كيخدام ليا شي حاجة الله ما مسامحش ليه كاتبها، ها اللي كيلمح كيقول لك عطاوني شي دواء ولا شي حاجة ولا نمشي l'urgence اللي شنو ندير لهاد الشقيقه. يعني زعما راه انا راه كيسحب ليا شقيقه طبيعية وانتم فهموا وقولوا لي لا راه خدامين لك في هاد عيشوره، راه كيسحروا لك، داكشي علاش هكا واقع لك، راه ماشي شي حاجة ديال الطبيب. نعس بخير يا اختي. شنو زعما انا ما عنديش الاعداء؟ الدري كيبان انا نغطي وهو يزيد لهاد الجي. قلت لكم انا نعست، تخيلوا هاد الايام كاملة وانا كنعس مع 3 4 الصباح ونفيق بكري غير حيت عندي المشاغل ما فياش قيق. حتى البارح نعست قلت غنعس بكري، نعست مع 12 40 دقيقة وبخير، 12 40 ولا شي حاجة بحال هكا، نعست مرتاحة ما نعاودش ليكم. او حنا ما ضاربانا عين، ما عندنا اعداء، ما كيخدم لينا حد، ما كيسحب لينا حد، استغفر الله العظيم. ما ديروش بالكم مع داكشي، ما ديروش بالكم مع داكشي يا عباد الله. تقول يا السحر علينا حق وصافي، هي حتى انا غيكون عندي شي حد كيخدم ليا. مادام كاع الناس كيقول لك كيتزاد علينا 10 وطا شيفونا كنشريو الكوزينة كيسحروا لينا، و donc انا راه الحمد لله راه بخير، راه يسحروا ليا زعما مالي انا ما واقع ليا والو. ببساطة ما دايراش بالك معاه فقط. عرفتي اش كيقول لك؟ نسيت الدرس. عرفتي ديك القضية ديال نسيت الدرس غتفوتك، كتقول ماما دارن الدرس، كتقول لك نسايه غتفوتك، غير كتنساي تبداي تحطي كتفوتك. هو الم عضوي حقيقي كاين موجود ملموس كيفوتك من ما كديريش بالك معاه. عاد محسك شي حاجة اللي بعيدة عليك كيحرقوا لك شي شرويطه ديالك ولا المهم لعن الله اش كيديروا في هاد السحور، كيديروا لك شي حاجة ما لامسينكش غتنسايها غادي تفوتك. ما ديروش بالكم وعباد الله يا زعما. المهم انا جاني الضحك، الله يهدي كل واحد. المهم هو هذا، واخا غينوضوا لي كلشي راه كيما مجرباش ماجدة وما عارفاش بحقو، راه هلكنا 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 في صحتنا السحور صافي. واخا كلامكم هو الكبير، زعما الا كنتي جاوبتيني شي message كمن دابا كنقول لك كلامكم هو الكبير صافي. انت اللي فاهمه الموضوع احسن مني، انا ما كنعرفش داكشي. شكرا لكم على المشاهدة، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وتفاصيل جديدة.